Aucun exemple باش نقوله لكم، mais كاينه مضاري نطيح في des cas وين نستحق هاد المعلومة باش نحول من joule لل calorie في le cas تاع la constante des gaz parfaits. Bon، وين نزيدو نروحو؟ شوفوا الملخص تاعنا. ها هي ربي، شا عندنا ثاني؟ Ah oui، غادي نرسم لكم le calorimètre اللي عنده اسم. صبروا، كيقول لها الحية هذه راهي ثلاث راهي زغد. ايوا راكم تشوفوا، بالكم تشوفوا. Bon، le calorimètre اللي عنده un nom، كم بغيت طيحوا ياك كيسموها الواح calorimètre اللي حنا نستخدموه، اللي مضاري نستخدموه في les TP تاعنا، عنده un nom اللي هو calorimètre de Barthelot. كاين اللي يديرو TH، كاين اللي ما يديروش، mais bon l'essentiel هو المعنى. ما جبتش مسطارتي، mais bon غادي نسيي نرسمه. عندنا le calorimètre اللي رانا نستخدموه، واش فيه؟ عنده هذاك الغطاء الخارجي اللي حنا نشوفوه، عنده زوج طبقات فيه، جوغ فيه غطاءين plutôt، تمشي طبقات الارض، غطاءين، وكي سموه l'enveloppe. والداخل واش فيه؟ هاد l'enveloppe واش فيها لداخل؟ فيها un vide. Un vide ça veut dire كاين الهواء، y a de l'air. Mais l'essentiel اللي كاين لداخل واش هو؟ هو هذيك الحية اللي حنا مضارين نحطو فيها الصوالح تاعنا اللي غادي نخلطوهم. Par exemple نحطو الماء بارد وما حامي ولا je sais pas، l'essentiel الصوالح اللي مضارين نحطوهم. هذه واش سموها؟ C'est une vase calorimétrique. جو هاد الصوالح قادرين ما يطيحوش، ولكن زعما c'est mieux يكون الواحد يعرفهم. C'est une vase calorimétrique. والصوالح اللي حنا مضارين نشوفوهم، مضارين نشوفو l'agitateur داك اللي نخلطو بيه، يجي برا هنايا هكا، وعندنا thermomètre، thermomètre اللي يوزن لنا الحرارة باش مضاري نعرفوا la température de l'eau chaude، l'eau tiède، l'essentiel اللي راها عندنا. Bon، عاود وليت la vidéo حبست parce que تليفون déchargé. L'essentiel وين كنت هنايا؟ واش خاصني هنايا؟ هنايا يجي les corps، داخل كاين corps A وكاين corps B. Par exemple eau chaude، eau froide، درنا l'eau chaude، درنا par exemple l'eau froide اللي نعرفو température تاعها، من بعد درنا l'eau chaude اللي نعرفو température تاعها، خلطناهم في رحبه، درنا بال thermomètre، désolé، باش نعرفو la température d'équilibre. درنا par exemple un corps solide، corps solide درناه هنا ورانا زايدين معاه الماء، وداك le corps solide par exemple cuivre حميناه ولا je sais pas، زدنا ما بارد ولا l'essentiel. هنايا يجي le corps des deux corps اللي عندنا، هذا هو le calorimètre de Barthelot. نزيدو نشوفو واش عندنا صوالح باش كي يقولك نديرو une révision تكون مليحة. ايه واو، نسيت ما قلت لكمش علاش كي نسمعوا كلمة calorimètre، كي نسمعوا كلمة calorimètre نسمعوا ب la valeur en eau du calorimètre. Je sais pas راكم تشوفوا. علاش في la majorité du temps كي نسمعوا بال وعلاش في la majorité du temps كي نقرو le calorimètre نسمعوا la valeur en ohms du calorimètre اللي رانا نرمزو لها ب mu e؟ Parce que حنايا هنايا على جال هاد les accessoires اللي عندنا في le calorimètre. واش هما؟ هما هادو زوج، l'agitateur و le thermomètre. حنا كي غادي نديرو l'agitateur في la vase calorimétrique، رانا دايرين par exemple الماء بارد، غادي نوعا ما يدي من ديك الطاقه، من ديك الحرارة اللي كاينه، الحرارة اللي هي باردة. كون معايا، الحرارة ما تدلش غير على كلمة حمان، الكمية الحرارة اللي غادي تكون يدي منها. والترمومتر تاني غادي يبرد، نحسو كون جبدو غادي نحسوه بارد. Genre هذيك هما داخلين زعما في هاد التفاعل اللي راه عندنا، في هاد la réaction. ايا la valeur en ohms du calorimètre اللي حنا نستخدموها عندها علاقة بهاد les accessoires. Donc كي عندنا واحد la phrase تقولنا بلي l'échange، غادي نكتبها لكم هذه، بالك بالك تفيدكم. شوفوا هاد la vidéo فيها غير بالك ما تحسيش، genre نستفادوا حاجة نعرفها راني نقولها وصاي. هادو معلومات سمعتهم، نعرفهم وقريتهم وشرشيت عليهم، راني على تعلم وعلم. عندنا نقول لك l'échange de chaleur se réalise aussi. علاش aussi de chaleur؟ معناتها aussi parce que حنا قادرين نديرو، كي نديرو ما حامي وما بارد غير هكا بيناتهم غادي يصرى تغير في الحراره. L'échange de chaleur غادي يصرى تغير، كل وحده فيهم تتغير. هنا نقولوا aussi avec les accessoires des puisque درتهم ب l'orange، avec les accessoires اللي هما l'agitateur و thermomètre، comme معايا، du calorimètre bien sûr، ما غاديش نكتبها كاع. وهاد العملية هذه اللي صرات، اللي هي انه l'échange de chaleur، هاد الجملة هي كلمة on l'appelle valeur en ohms. Je sais pas اذا وصلتكم المعلومة تاع هذه، ولكن كي صرا حنايا عندنا تغير ما بين الماء بارد وما حامي، يعني ندير غير هاد l'exemple parce que ساهل، ما بارد وما حامي فيما بيناتهم طرأت تغيرات على مستوى الحراره، ولات عندنا من بعد تولي عندنا l'eau tiède. ولكن ماشي غير هما اللي غادي كيما نقولوا توشيهم موضوع الحراره، يتوشي تاني les accessoires تاني معنيين بهذا الامر. وهاد العلاقة هادي ولا هاد الحياة هادي اللي صرات هي la valeur en ohms اللي حنا نحسبوها وتخرج لنا بالغرام X، معناتها genre القيمة اللي لقيناها بالغرام. والله لا المهم مازال ما على باليش واش راني نمد في هاد la révision، mais راني نمد صوالح اللي راني عارفتهم وصاي. بالك كاين كش واحد عزيز مبغاش يتفرج des vidéos تاعي، والله على بالي نفيق لكم انا. وراهم الحبوبات اللي عندي. غادي نعطيكم تاني واحد العلاقات قادرين تكتبوهم غير في ورقة باش ما تقولوش تعيو في رواحكم، تاع les transformations على الفرنسي، les transformations réversibles irréversibles. Bon غادي انا نكتب وتكتبوا تبعوا معايا ثاني، genre ما فاهمين. عندنا الاولى transformation réversible isotherme. اي الشاطر فيكم يقول لي isotherme شاي لمضة نديروها. نعطي حبه حلوة وراها حلوة، حبه شكلاط، اللي يلقاها عنده حبه شكلاطي. هاي دي تليفون طاح على جهله. réversible isotherme، ما نحوسو على réversible، نحوسو على isotherme. ايا الساجي فيكم كي نتلاقى به نعطي حبه حلوه. المهم isotherme ça veut dire عندنا T constante، غادي نكتب العلاقة تاعها كيفاش نلقو le travail. نسيت ما قلت هنا واش على واش غادي نحوس على le travail. كاع هادو اللي غادي نديروهم في الورقة على le travail. شغل غادي نعطيكم العلاقة تاعه directement، genre اللي راها تتلف لك في يلقى نعطيها لها هنا واجدة. راكم فاهمين على بالكم بلي بغيكم، انا نبغيكم شغل تاع القلق هذاك تاع الانسان اللي ما فاهم فيها والو بغا يكتب. مهم عندنا le travail ال work نرمزو له ب W على جال كلمة work. Réversible تما نديرو تحتها rév، تخرج لنا nRT ln V1 V2. شوفوا غادي نشرح غير وحده مين جبتها، غادي نشرح غير وحده مين جبتها باش الاخرين genre تكون عندكم une idée كيفاش مين راني انا نجيب فيهم، genre هاد العلاقات مين نجيب، مانيش نتخيل فيهم، راكم فاهمين. Bon صبروا ناكل كي كلها والله يا ربي. غادي نديرها هكا في اطار غير باش نتفاهموا فيما بيناتنا. تشوف قلم رصاص يبان يبان. Bon حنا شنو نعرفوا le travail هو moins l'intégrale de P fois dV ياك. غادي نخرج العبارة تاع P من قانون جمع، من قانون الغاز المثالي. ثم P غادي تجيني nRT sur V ياك. هنايا غادي نكتبها، غادي تجيني moins l'intégrale de nRT sur V dV. خاصنا نعرفوا بلي n و R ce sont des constantes، mais puisque عندنا une transformation isotherme donc T تاني constante، معنا 3 عندنا 3 صوالح اللي constantes نخرجوهم من l'intégrale تاعنا. تما تجيني moins nRT l'intégrale de 1 sur V dV. التكامل تاع 1 على x هو ln x ياك. تما moins nRT من V1 V2، نسيت ما كتبتهاش. تما ln V1 من V1 V2. هادي عاود كيفاش تولي moins nRT، تولي لي ln V2 moins ln V1، من خواص ln تولي لي ln V1، تولي لي ln V1 sur ln V2. المهم ln V2 بديت نتخلط sur V1 اللي هي هادي باش تفهموا كيفاش جبتها في le cas تاع transformation isotherme. غادي نروحو transformation réversible isochore. غادي باش ما نقعدش نكتب transformation réversible isochore. حبه تاع حلوة كليتها صاي، مكاش اللي داها، انا اللي داها في isotherme. المهم isochore واش معناتها؟ هيا نروح نشري له دروك حبه حلوة، هيا اللي يعرفها نروح نشري له دروك حبه شوكولاط، نروح على جاله نخرج. هيا نقارع، هيا عرفتوهاش واش تقرو. المهم V هي la constante، عندنا العبارة تاعها واش تقول W réversible zéro dans ce cas. نروحو نجرو parce que la vidéo جات vraiment طويلة. معليش مهم واحد كيما يقول لك دا 5% ولا فهم ولا ما باليش. عندنا transformation réversible isobare. صاي خيبتم ظني، ما نقارعكمش تقولوا لي هذه. donc P constante. في هذه الحالة عندنا W réversible هي P extérieur moins P extérieur fois V1 moins V2. Après ça, عندنا transformation adiabatique. اللي تقول P V N R T، ولكن plutôt P puissance gamma fois V égale 0. في هاد الحالة واش هادو كتبوهم عندكم وصايره عندهم كيما نقولوا الشرح تاعهم كيما هكا، انا باش ما نقعدش نطول. هاد العبارة هنايا تجي عندنا W هي N fois R sur gamma moins 1 fois T2 moins T1. كتبوهم عندكم، اني نقولها ما نقعدش نعاود. دوك نبدا ندير الحس. ها الله، زيدو نكتبو عندنا شوية قوانين. نحضرو ستيلو احمر. عندنا fraction molaire. كنا نديروها هادي normalement في الباك، يامات الباك يحسراه. عندنا نرمزو لها ب X، X i تاع اي حاجة، تاع اي حاجة، تاع العنصر i معناتها العنصر، n i sur la somme des n i. Bon، عندنا تاني la pression partielle. Deuxième vidéo avant la dernière راني دايرة على هادي، هي P i تاع داك العنصر toujours la fraction molaire fois la pression totale. و la pression totale واش تقول؟ La pression totale هي la somme des pressions initiales. Par exemple ماشي بهذا القانون نخدموها. Par exemple عندي la pression تاع xénon، زعما هادو العناصر اللي عندي في التجربة تاعنا، زائد pression تاع néon par exemple. L'essentiel هكا هادو يكونوا عاطينهم منا، ولا كل وحده نحسبوها بهذا القانون. واش غيحسب المعطيات، ما غاديش ندخل في ال détail. واش عندنا تاني؟ عندنا l'énergie interne، ما هضرتش كاع عليها، بصح غادي نكتب غير القانون parce que كاين الناس اللي ماش عندهم même pas قوانين، ما على باليش علاش هادو شراهم يديروا، شراهم يقارعوا باش يقراو. L'énergie interne اللي هي delta U هي le travail plus la quantité de chaleur. La quantité de chaleur اللي نرمزو اللي القانون تاعها يقول m fois C T équivalent la T finale moins T initiale، m ولا n، soit la masse soit le nombre de moles. و le travail اللي القانون تاعه يقول moins l'intégrale de P extérieur fois dV. ايوا هذه تتغير من حاله لحاله. هذه هي. Bon، سيت ندير مراجعه خفيفة خفيفة خفيفة، ما لا vraiment ما عرفتش vraiment شنو ندير، حاجة زعما كبيرة ولا، mais malgré ça راني حاسه بلي la vidéo طويلة. اللي كاين اذا كاين كش واحد خاصة حاجة في موضوع تاع la thermodynamique هاد الصوالح et tout يسقسيني، il me contacte. و بالك نسيت كاش حاجة، بالك je sais pas، مانيش عاقلة واش كاين واش ما كاش. انا درت غير صوالح اليوم في راسي، كاين اللي بالك هاد الصوالح وما حاكمهم. Bon، صحاب l'histo هادي غير هادو غير صوالح اللي كاينين في la fiche 1. Sinon à part ça غادي في la boîte de description ولا ما باش كيسموها هذيك الحبوبه، غادي نحط. كاع les vidéos اللي متعلق لصحاب l'histo، كاع les vidéos اللي متعلقين ب la fiche numéro 1، fiche TD 1 اللي عندنا غدوه ان شاء الله عليها un test. اللي مازال ما تفرجش ولا اللي حاجة ناقصاته ولا على جال les détails راني دايرتهم في les vidéos، يلقوهم في la boîte de description. غادي نحطهم كاع parce que بزاف راهم يتخلطوا، راهم يسقسوني وراهم هاد les vidéos. Donc à la prochaine.